طبعا لأنه حلقي شوي تعبان وريضة، فلا تهتموا للصوت. فهذا ال map بيقولوا لو خلصتوه راح تجيبوا شغلات نهدية، شعر نهدي ولبس نهدي وطاقية نهدية. فأنا وصلت لل hard، بسم الله. okay راح اخلص وارجع. يا جماعة عملت rest وتذكرت انه ما بزبط ال respawn الا هون. okay راح نكمل، انا ما حطلع من اللعبة غير لما اكمله واشوف اذا حقيقة او مش حقيقة. شوفوا يا جماعة، وصلت لهون، خلصت ال hard. oh my God، لو يعرفوا صحباتي غير ينجنوا. God، oh my God، خلينا نجرب. لا لا لا، بديش اروح. ايه بلف. جربت الكنباية، كل شي بدي اجرب. انحرقت. okay يلا نطلع ونشوف. يا جماعة هاد اسم هو ال map purple OP بدون cotton candy OP، يعني انا كتبت بس purple OP طلع لي. okay يلا نشوف. معقول يكون ما في اشي؟ يا الله. تعال نجرب نروح عند ال head. ما في اشي. انا صاحية من الصبح وعم اتعب علشان يطلع لي ما في اشي. ايش هاد؟ طب ارجع افوت عليه. يا جماعة دخلت عليه ورجعت عدت من الأول. لا اسمع، أنا ابعت للناس أقول لهم يا جماعة كذب. نرجع نكتب، يا بكتب وبرجع لكم. okay يا جماعة، قلت لهم ال map كذب وما يعطي شيء، لأنه الصراحة عن جد map. بدي أروح أحكي لصاحباتي هلا بيكونوا عم يجربوا فيه كمان. أنصحكم ما تجربوه، أو ممكن أنا مخطئة فايتة على map تاني. احكولي إذا انتو مرة جربتوه وطلع لكم اشي أو لأ. وممكن لازم نختار من هدول اللون النهدي وبس. خلينا نحكي هلا bye، وقدروا تعبي وكل هاي المراحل اللي أنا مشيتها ب like بس أو اشتراك إذا انتم مش مشتركين. okay يلا.